بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي همسة ووصفة. اليوم جبت لكم un gâteau قهوة العصر، قد ما هو شباب و présentable وبنين، قد ما هو ساهل واقتصادي، بمكونات كاينين في كل دار ويوجد في وقفة. قبل ما نبداو الوصفة، اذا ما كيش مشتركة في القناة ديري اشتراك، فعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، وبارطاجي الوصفة مع صحاباتك. بلا ما نطولوا نبداو بسم الله في المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا كاس حليب، كاس زيت، كاس سكر، زوج حبات بيض، قرصة ملح، مغرف تاع la vanille، paquet levure، زوج مغارف كبار مايزينا، زوج كيسان فارينه. نجيب un récipient نحط فيه البيض، نحط عليهم الكاس تاع السكر، ونجي نطلعهم نذوب هذاك السكر بال bras mixeur. نحط عليهم la vanille وقرصه ملح، وهنايا نزيد le zeste de citron، de préférence le citron vert. هنايا انا ما كانش متوفر عندي، بصح ضروري يزيد لها une fraîcheur la recette. نميكسي كلش très bien بال bras mixeur. وهنايا اللي عندها blender تخدم بال blender ثاني، حتى يبيض لنا الخليط شوية ونحسوه السكر هذاك ذاب. نجي نضيفو عليه الكاس تاع الزيت، نحبو نضيفوه هكذا كامل ولا نضيفوه تدريجيا كيما la mayonnaise. de toute façon راح تطلع عنا كي يتمازج لنا كامل هذاك الخليط، تثقل لنا نحسوها comme une mayonnaise كيما هكذا. ونجي نضيف عليه الكاس تاع الحليب، كيف كيف نضيفو على ضربه ونكمل نخلط بال bras حتى يتمزجوا لنا كامل هذوك المكونات ونتحصلوا على un liquide homogène كيما هكذا. نكمل نخلط شوية ومن بعد نجي نضيف عليهم la maïzena. La maïzena نديرها كي نكون نخلط بال bras mixeur، ما نديرهاش كي نخلط بال fouet parce que sinon ما تدخل لناش كامل في هذاك le liquide. La maïzena تجي شغل lisse، ما تدخل لناش من بعد تتكركب لنا. Donc la maïzena هنايا ندخلوها bien بال bras mixeur حتى نحسوها دخلت كامل وما قعدتش des grumeaux. هنايا نطفو هذاك le bras mixeur، نديروه de côté ونروحو نجيبو le fouet باش ندخلو la farine و la levure. La farine تاعنا نديروها en 3 parties. La partie الاولى نديروها ونديرو عليها la levure، نحركوها très bien، ندخلوها مع هذاك le liquide كيما هكذا غير ب le fouet حتى نحسوها دخلت لنا très bien. هنا نجو نضيفو la deuxième partie. انا في هذا الوقت نكون شعلت le four تاعي على 170 درجه، نخليه يسخن لنا مليح باش كي ندير le gâteau تاعي يطلع عنا facilement. نحرك مليح la deuxième partie كامل، ندخلها في l'appareil تاعي، نتحصلوا على هذا القوام. وانا قبل ما نزيد la troisième partie تاعي نروح نحي شوية de côté باش ندير la décoration اللي حنديرها من الفوق. هنايا نجيب مغرف تاع كاكاو، نسددها مليح، نغربلها، نحي لها كامل هذوك les grumeaux، ونروح نضيف عليها شوية من هذيك l'appareil تاعي كيما هكذا، ونحركها باش نتحصلوا على واحد le liquide يكون شوية حاكم روحو، ماشي كيما هذاك اللي من قبل. لازم le liquide هذا تاع le cacao هذا القوام نتحصلوا عليه، لازم هذا يكون شاد روحو par rapport لهذاك le liquide vanille باش la décoration تاعنا تقعد باينة ما تتخلطناش مع le liquide vanille. موراها نروحو نضيفو la troisième partie تاع la farine ونحركوها مليح حتى نحسوها دخلت لنا كامل في هذاك le liquide، تحصلوا على un liquide homogène. موراها نروحو نجيبو مغرف خل نضيفوها على هذاك le liquide تاعنا. هذا الخل يعتبر محسن للغاطو، يعاون la levure في التفاعل تاعها. والمغرف تاع الخل كي نضيفوها في la génoise تحسوها شغل طلعت لكم ب la même façon كامل، ما تلقايش جهة طالعه وجهه هابطة، وين الخميره تفاعلت تطلع وين ما تفاعلتش تهبط. Donc المغرف تاع الخل يعاونك très bien باش la génoise تاعك تطلع لك كامل نفس العلو. نجيبو السنيوه اللي تروح le four، نفرشو عليها papier cuisson. انا هنا le papier cuisson تاعي شوية عيان، درت له شوية زيت. الا كان papier cuisson تاعكم مليح ديروه هكذاك. نفرغوا عليه le mélange، نسووه très bien، نسوولو السطح تاعو مليح باش كي يطلع عنا كامل les côtés متساويين. نسقموه كيما هكذا، ننفضوا السنيوه تاعنا مليح مليح، يخرجوا لها كامل هذوك les bulles d'air، نتاكدوا منهم باللي كامل les coins متساويين. ومن بعد نجو نديروا لها le décor اللي يجي من الفوق. هذاك le mélange اللي زدت له كاكاو نديرو dans une poche à douille، نفتحو غير شوية هكذا، نجي ندير خطوط على العرض تاع سنيوه كيما هكذا متقاربين. نجيب un cure-dent ولا غير براس تاع موس، ندير نروح ونجي هكذا كيما راكم تشوفوا في الصورة، ونروحو ندوها الطيب. ما نطيبوهاش مليح، نطيبوها غير بيضة. نتيستيوها، نديرو الموس تاعنا بعد مرور ربع ساعة، نديرو الموس تاعنا لا لنا الراس تاع الموس ولا ال cure-dent ناشف، ça veut dire خلاص طابت. نخلوها بيضة كيما هكذا كيما رانا نشوفو، ونجو نقلبوها في سنيوه واحدة اخرى على un autre papier cuisson، نقسموها على اثنين وندهنوها بشوية confiture. تحبوا ديروا chocolat à tartiner. هاي اللي كان كيفاش طابت لي بيضة، تجينا خفيفة ما نقدروش نقلبوها على بعضها، نرفدوها وحدها. donc نقسموا le papier cuisson تاعنا ونقلبوها بها ب le papier باش تعاوننا ما تتفتتناش، خاطش تجينا بزاف خفيفة وهشيشه كيما هكذا. نديروها وحده فوق وحده ونجو نحو لها الزوائد هذوك تاع les côtés كامل، ونسووها باش تجينا الحبة تاعنا مستفه ومسقمه. نحو لها كامل هذو les bordures ونجو نقسموها. تحبوا تقسموها حبات مستطيل كيما mon goûter، ولا تحبوا تقسموها des petits carrés تجي ثاني مليحة. الا درتوها لولادكم يدوها في le goûter، ولا ديروها مستطيل شباب تقنع. الا درتوها للقهوة ولا للضياف، ولا ديروها carré تجي شابه، تجي présentable. نقسمها هكذا معاكم. اذا هذه هي الوصفة تاعي تاع نهار اليوم، نتمنى تكون عجبتكم، نتمنى تجربوها وننصحكم تجربوها وتعطوا لي رايكم فيها. اذا عجبتكم ما تنساوش خلوا لي un j'aime، un petit commentaire، بارطاجوا الوصفة مع صحاباتكم. هاي لي كيفاش تجي تذوب في الفم. نتمنى تكون عجبتكم، والى وصفه اخرى استودعكم الله.